دونك راه من عندهم سال الله من عندهم نكملوا. دونك هاد الدور لقيناها 1 دونك هادشي غنعاودوه صافي. هادشي غنعاودو كيما هو موان 3 0 1. ابخي شنمشيو نديرو دابا هذا هو البيفو. ابخي غنمشي هاد موان 0 خصنا نردها ايكالا 0 صافي. هاديك موان 0 خصنا نردها ايكالا 0 كندير ليها دونك اول حاجه نمشي نكتب لين ديال البيفو حيت رديتو 1 دونك نكتب هو الاول. دونك لين 1 ايكال 1 sur 2 L1 1 1 sur 2 1 sur 2 et 0. دونك هذيك موان 1. دونك هاد موان 1 هادي كندير ليها خصني نطيرها خصني نبدا ايكالا 0 كندير لها مع هاد 1 ندير لا سوم حيت لا سوم موان 1 ايكالا 0. دونك لين 2 égale ligne 2 plus ligne 1. Moins 1 plus 1 c'est 0. 3 plus 1 demi. Alors c'est 6, 7 sur 2. Ça fait 0 plus 1 demi, il y a 1 demi. 1 plus 0, il y a 1. Yeah. Alors, d'abord, شنو غنمشي ندير؟ البيفو عندي 7 على 2 7 sur 2 خاصني نردها ايكالا 1 ضروري نردها ايكالا 1. دونك غنطلع للفوق نحيد هادشي نحيد هذا. دونك هاد 7 sur 2 خاصني نردها 1 كندير ديما قلت لك الا عندك شهاده بغيت تردو 1 تضرب في الانفيرس ديالها. دونك Donc 7 sur 2, il y a ligne 2 égale 2 sur 7, ligne 2. Donc on dit c'est 0. 7 sur 2, 2 sur 7, c'est il y a 1. 1 demi, 1 demi 2 sur 7, il y a 1 sur 7. Ça fait, ou 1 2 sur 7, il y a 2 sur 7. غنمشي نكتب لي لين الاخرى ما غاديش نقيسهم ماشي دابا حتى من بعد 1 1 sur 2 1 sur 2 et 0. يلا نحيد هادشي عاوتاني. الوغ كان عندي مشكل فين عندي المشكل؟ عندي المشكل هنا وجدا كنت بعتها من الاول دقه يبان لك داكشي ساهل تتسالي تدخل لليوتيوب غتلقى هاد الفيديو وعاودي فهمتي شي حاجه مرحبا. الوغ دونك هاد الان مزيانه. دونك هذا البيفو هو هذا اي هذا خصنا نردو ايكالا 0. دونك غنمشي ندير لين 1 égale ligne 1 moins فاش نضرب هذا خصنا نضربو في 1 demi باش نلقاك 1 demi moins 1 demi. ligne 1 moins 1 sur 2 ligne 1 ligne 2 صافي ياك. Yeah. Alors, هذه اللين دو بيفو ما غاديش يتقاد. دونك 0 1 1 sur 7 2 sur 7. Alors, donc هذا 1 غتبقى 1 هذه 1 demi moins 1 demi fois 1 هي 0. هذه 1 demi moins
1 demi في لين 2 لين 2 هي 1 sur 7 شحال عطينا عطيك 1 demi moins 1 sur 14 égal هنا هي 7 ضربة ديال donc 6 sur 14 6 sur 14 هي 3 sur 7 دونك غنضربنا في الحساب alors هذه c'est 0 moins 1 sur 2 fois 2 sur 7 2 مشات مع 2 بقى moins 1 sur 7 donc شنو هي a moins 1 وسالينا بلاتي نعاود هادو donc ligne 1 égale ligne 1 moins 1 demi ligne 2 donc a moins 1 هي هذه هي a moins 1 alors ça marche donc شنو ديروا لي دابا غتاخذوا هاد ا هذه غتحسبوها ليا تحسبوا لي ا موان 1 بلا ميثود كوفاكتور ولا ميثود كوماتريس صافي دونك غتاخذ لي هاد ا هذه وتحسب لي بلا ميثود كوماتريس ديال 1 سور ديتيرمينون في كوماتريس ديال ا ترونسبوز يلا شوف اش تخرج لك بحال هكا 3 sur 7 moins 1 sur 7 1 sur 7 2 sur 7 نشوف شحال من تخرج لك ياك حاولوا تخدموا ا ب ا موان خدموا ا موان 1 بكوماتريس ميثود كوماتريس يلا نبداو يلا اول حاجه نحسب الديتيرمينون ديالي دونك دي ديال ا ايكال 2 1 moins 1 3 égale 2 fois 3 c'est 6
moins des formules. 1 moins 1 c'est moins 1, 1 moins c'est plus 1. Donc c'est 7. صافي او ثاني حاجه الكوم ديال ا هذه باش يكون عندنا كاري تكون ساهله ديال 2 2 ساهله. دونك شنو تدير تتقلب هاد الجوج هذا مع 2 مع 3 تولي هنا 3 وهنا 2 وهادو تتقلبهم بالموان تيتقلبوا الاثنين بالموان. دونك هذا غيولي هنا كان بلس 1 غيولي موان 1 لتحت ياك وهذا موان 1 غيولي لهيه بلس 1 صافي. ابخي كوم ترانسبوزي كوم ديال ا ترانسبوزي يعني اللين تولي كولون كولون تولي لين 3 1 تولي هكا موان 1 2 تولي هكا حتى هي. الوغ ا موان 1 1 sur déterminant ديال ا fois le com ديال ا ترانسبوزي ça marche. دونك ديتيرمينو شحال 7 دونك 1 على 7 comme matrice transposée 3 moins 1 1 2 donc a moins 1 égale نضرب كلشي فاش في 7 صافي نضرب كلشي في 7 نقسمو على 7 donc 3 sur 7 moins 1 sur 7 1 sur 7 2 sur 7 donc هذه هي a moins 1. دونك اللي ساهله يحاول يحط حدا السيري ديال النزار اللي حطيت لكم ديجا حطيتها لكم في الكونت ديالي الانستا. دونك ديجا هذاك السيري حطو حداك باش نخدموه. يلا واحد دقيقه ونبدا. صافي نبداو. الوغ دابا غنخدمو السيري ديال بروف ريسبونسابل ريان نزار. سي دريس عاد جيتي بكري عاد دخلتي ولا شنو؟ يا الوغ exercice 1 شنو عطاوك؟ عطاك a égale donc عطاك a égale 1 moins 1 3 0 b égale 6 moins 5 de 1 6 moins 1 moins 5 2 1 c égale 0 2 de 4 0 2
2, 4. D égale كلهم 2. Yeah. Alors, شنو قال لك هنا؟ قال calculer la matrice A plus B. Question الأولانية A plus B. Les matrices, la somme des matrices عندنا condition واحدة خاص يكون même taille. يعني هذه 2 2 تدخل 2 2 3 3 3 3 صافي؟ A plus B عندنا بحال بحال. دونك غنمشيو نجمعو les coordonnées ديالهم. 1 plus 6 c'est 7. Moins 1 moins 5 moins 6. 3 2 5 0 1 1. يلا قال لك حسب moins 2A. moins 2A. غنمشي نهز A نضربها فاش؟ نضربها في moins 2 كاملة. moins 2 في 1 moins 2. moins 2 في moins 1 هي 2. moins 2 في 3 moins 6. moins 2 في 0 c'est 0. صافي؟ après قال لك حسب 3B. 3 في 6 c'est 18. moins 15, 6, 3. Après, B moins 2A. B moins 2A. أنا moins 2A déjà حاسبة. ياك؟ أنا moins 2A déjà حاسبة و B déjà عندنا دونك ندير لا somme ديالهم. عندك دير عاوتاني لا ديفيرونس. حيت déjà moins أنا حاسب بالموان. دونك غادير لا somme ديال B au moins 2A. Donc, هذا وهذا. Donc, moins 2 plus 6, il y a 4. 2 moins 5, moins 3. Moins 6 plus 2, moins 4. 0 plus 1, il y a 1. Alors, je vais regarder, c'est 3B moins C. 3B moins C. 3B, déjà أنا حاسبها. نقص منها C. نقص منها هذه. صافي؟ Donc 18 moins 0, c'est 18. Moins 15, moins 2, moins 17. Moins 4, moins 2, moins 6. 1, moins 4, moins 3. بلي هادشي راه بانا. هادشي الكاستيون ديكزارس الأولى راه بانا. يلا. Calculer B fois C et C fois B. Donc B fois C égale B 6 moins 5 2 1 C 0 2 2 4 égale. دونك هنا واش عندي الحق ندير فين هي هادشي هذا 6 موان 2 فين هادشي 3 بي هي ديجا انا حاسبها موان سي 6 هنايا 4 6 موان 2 4 سمحوا لي يلا حاولوا تصاوبوا داك ليكزارسيس كماله. يلا شنو طلبوا لي هنايا دونك بي فين هي 3 بي 3 moins 1 c'est moins 1 فهمتي انا منين تنجيب الارقام. يلا الو شنو نطلبوا دابا بي فوا سي غادي الحق ندير بي فوا سي ندير الحق علاش حيت الكولون ديال هذا تساوي اللين ديال هذا صافي. يلا دونك 6 fois 0 c'est 0 plus moins 5 fois 2 moins 10 صافي. عاوتاني هذا مع هذا 6 fois 2 c'est 12
moins 5 fois 4 moins 20. Ça fait مزيان يلا هنا هذا في هذا 2 في 0 c'est 0 1 في 2 c'est 2 2 في 2 c'est 4 1 في 4 4 عطينا عطينا هنايا 0 moins 10 c'est moins 10 12 moins 20 moins 8 2 et 8 يلا يلا alors نطلبوا لنا عاوتاني calcule B fois C et C fois B calcule la matrice donc on va l'exercice 2 داكشي l'exercice 2 alors exercice 2 دابا عطلنا ديجا وكاين شي حاجه اللي اهم من هادشي كامل هادشي نورمالمون راه بازيك ماشي شي حاجه الوغ شنو قالك غنكتبو بعدا شنو عطانا غنكتبو شنو عطانا ونبداو exercice 2 alors A égale A plus B A moins B 2C plus D et C moins D. B égale 4, 6, 1, 3. 4, 6, 1 et 3. Calculez A, B, C et D pour A, je compte oui, B. En calculant A, B, C, D pour A égale à B. A égale à B, je vais A plus B, A moins B, 2C plus D, C moins 2D égale 4, 6, 1, 3. واش هنا عندي الحق ندير بعدا ماتريس ايكال ماتريس عندي الحق ندير ماتريس ايكال ماتريس اللي عندهم ميم طاي هادي 2 2 وهادي 2 2 دونك صافي عندهم نفس لا طاي دونك عندي الحق ندير لا ندير ا ايكال بي دونك غنمشي ندير السيستيم ديالي السيستيم ديالي شنو هو كل اليمون تساوي اليمون اللي حداه اون فاس معاه دونك هذا تساوي 4 A plus B égale 4, A moins B égale 6, 2C plus D égale 1, C moins 2D égale 3. Ça fait? Yeah. Donc, هادو الاول والثاني كيفاش غنخرجوهم عندهم بجوج فيهم ا و بي دونك وحده غادي نعوضها في الاخرى دونك نمشي ندير ا ايكال ولا بي ايكال اللي بغيت ا ايكال 4 موان بي نجيبها لهنا صافي ا ايكال 4 موان بي ونعوضها هنايا صافي نعوضها هنا دونك ا شحال هي هادي شحال هي 4 موان بي ايكال 6 نجي نكمل هادي بعدا. Donc 4 moins B, il y a 4 moins 2B égale à 6. Ça marche. Alors, moins 2B égale 6 moins 4. 6 moins 4, 6 moins 4, c'est 2. Ça va? Donc B égale 1 moins 1. B égale à moins 1. Ça va? B égale à moins 1. يعني B égale à moins 1 شنو نعوضها هنايا؟ A égale 4
moins, مع الموان هي plus 1, A égale à 5. صافي A égale à 5. يلا نجي عاوتاني لهنا، شنو اللي ساهله؟ نفس الحاجه سي و دو سي و دو، دونك هنا لهنا نخرج دي ولا نخرج سي، اللي ساهله هي نخرج دي ايكال، حيت سي هنا فيها دو سي شويه قاصحه عليكم، دونك دي ايكال 1 موان 2 سي. صافي وغادي نعوضها هنايا، دونك سي ايكال سي موان 2 1 موان 2 سي égale 3. Donc C moins 2 plus 4C égale 3. Ça va? Donc C plus 4C, c'est 5C. Donc moins 2 plus 5C égale 3. Ça va? Donc 5C égale 3. Avec moins 2, tu mets plus 2. 3 plus 2, c'est 5. Donc C égale 5 sur 5 lié 1. Il est C égale à 1. Donc D égale. Donc il est C égale à 1. Donc D égale 1 moins 2. Ou C égale à 1. Donc D égale moins 1. Alors A égale 5, B égale 1, D égale moins 1, C égale 1. يلا يلا نكملو. Alors, exercice 3 نخدموها oralement. شنو عطاوك؟ عطاوك A, B, C, D, E, F et G. قال لك حسب calculer si c'est possible les matrices suivantes. ولا قال لك si c'est possible. ندير لك واحد ريزومي دغيا. Si c'est possible يعني تقدر عندك الحق دير لا سوم ديال دو ماتريس. عندي الحق ندير لا سوم ديال دو ماتريس يعني عندك ميم طاي. هذه فيها جوج، هذه فيها جوج. هذه فيها 3 هذه فيها 3 يعني 3 lignes 3 colonnes وهنا 3 lignes 3 colonnes. 3 lignes de colonnes 3 lignes de colonnes. Donc la somme خصها نكون عندك نفس لا طاي. Donc A fois B واش عندي الحق ندير A fois B. عندي الحق ندير A fois B إلى A الكولون ديالها. تبع معايا. النومبر د الكولون ديالها تساوي لو نومبر ديال لي لين الاخرى. يعني الكولون ديال A تساوي لين ديال B ماشي العكس. الكولون ديال A تساوي لين ديال B. بحال دابا قلت لك A ايكال 3 5 الاخرى خصها تكون 5 شي حاجه. A ايكال 2 6 الاخرى خصها تكون B خصها تكون 6 شي حاجه. صا مارش. B égale 1 moins 1. لا B égale moins 1 moins 1. حيت 2 sur moins 2 ريتا. 2 sur moins 2. ياسين هذا ليكزارسيس ديال بروف نزار. راه ديجا راه دخل الكونت عندي انستغرام وتلقى ليكزارسيس محطوط. صافي يلا. شنو هي ترونسبوزي؟ ترونسبوزي هي تحز بروميير لين تولي بروميير كولون، دوزيام لين تولي هو الدوزيام كولون، بحال تقلبها بحال هكا. صافي اللين الاولى تتولي الكولون الاولى، اللين الثانيه كولون الثانيه وتا غادي بحال هكا.
دي فوا بي و دي فوا سي راه خدمناهم بزاف. بي فوا جي ترونسبوزي حسب بي بوحده و جي بوحده، بي فوا جي بوحده، هاد السالي عاد دير لهم ترونسبوزي. شنو هو دي بي؟ هو الدياغونال برينسيبال. شنو هو الدياغونال برينسيبال ديال هاد لا ماتريس؟ الدياغونال برينسيبال ديال هاد لا ماتريس هو 4 3. هو الدياغونال برينسيبال. شنو هو التراس؟ التراس ديال هاد لا ماتريس هو 4 بلس 3، هو لا سوم 4 بلس 3. Alors, exercice 4. Exercice 4, calculer les déterminants suivants. Attaque des matrices, كتحسب لي les déterminants. دونك حنا ديجا حسبنا هادشي بزاف، مابقاوش حتى مابقاش ديجا مابقاش الوقت. دونك مابقى عندي واحد الكور دابا مع 9، داكشي علاش. دونك ما نبقاوش نضيعو فيهم. ديتيرمينون خاصك تخدمو مزيان، خاصك تعاود الكور اللي نعطيك دابا باش نسالي ونعطيك واحد الكور بي دي اف، خاصك تخدمو مزيان تعاود صافي. راه exercice 4 déterminé. Au exercice 5, هو اللي صاوبنا. وي exercice 5 شنو عطاك؟ عطاك ا ايكال، ياك عطاك واحد ا ايكال، قال لك حسب ليا انا ناخذ الموضوعيه واخا ديجا راه خدمناه. اللي عاد جاي يستافد دونك غنخدموها واخا راه خدمناه. exercice 5. Alors, exercice 5 شنو عطاك؟ تبع معايا. A égale 2 moins 2 et 2 moins 3. قال لك calculer A carré. Yeah, calculer A carré. Regarde, calculer A carré. Donc A carré égale A fois A. Donc il y a 2 moins 2, 2 moins 3, 2 moins 2, 2 moins 3 égale. يلا انا نعاود اخر مره، انا نعاود هاد اللعيبه هادي صافي اخر مره هادي. دونك هذا بعدا يكون بحال هكا، هذا بروميير لين بروميير كولون، هذا دوزيام لين دوزيام كولون، هذا دوزيام لين بروميير كولون صافي. يلا دونك هذا يجيك هذا فهذا، يعني 2 2 في 2 سي 4. Regarde, 2 fois 2 c'est 4, moins 2 c'est moins 4. 2 moins 2 moins 4, moins 2 moins il y a plus 6. 2 fois 2 c'est 4, moins 3 fois 2 moins 6. 2 moins 2 moins 4, moins 3 moins 3 plus 9. Je vais arrêter, A carré. 4 moins 4 c'est 0, moins 4 plus 6 c'est 2, 4 moins 6 c'est moins 2, moins 4 plus 9 c'est 5. صافي تبين معايا. قال لك دابا قال لك شنو قال لك؟ قال لك montrer que A carré plus 1 égale 2 I2. وهذيك I هي la matrice identique. صافي غنمونطرو حنايا. دونك A carré plus 1. A carré plus 1. A carré حسبناها 0 2 moins 2 5 plus A اللي هي 2 moins 2 2 moins 3. 0 plus 2 c'est 2, 2 moins 2 c'est 0, moins 2 plus 2 c'est 0, 5 moins 3 c'est 2.
Donc, هادي شنو قال لك هو مونطري كو قال لك زعما غتخرج لك 2 اي هي لا ماتريس ايدونتيك وعندك واحد 2 غنكتبها انا واش هادشي بصح غنشوف 2 شنو هي اي بالنسبه ل 2 هي 1 0 0 1 دونك ايكال 2 اي قال لك مونطري كو ا اي انفيرسيبل هذا 2 قال لك مونطري كو ا لا هذا باقي 1 دونك 2 ا انفيرسيبل Ça j'aime bien un A inversé, si seulement si, non. Il a un déterminant différent à 0. Donc il a un déterminant différent 0, A est inversible. Et alors, donc on cherche le déterminant de A. Déterminant de A, 2 fois moins 3, il y a moins 6, moins de la formule, moins 2, il y a moins 4, moins il y a plus 4. Donc moins 2, différent 0, A inversible. Ça fait A est inversé. Alors, il y a exprimer A-1 en fonction de A. Et alors, donc A-1 en fonction de A. Donc, je vais vous dire, je vais formule A carré plus A égale 2i. Je vais vous dire comme ça. Et alors, comme je formule, elle dit A fois B égale I. وهذا B هذه تكون هي A moins 1. ديما انا خصني نوصل لهذيك اول حاجه شنو خاصني ندير خاصني نعمل ب A نعمل ب A كيما كانت الفورمول عمل انت ب A دونك شحال طيب A غتبقى لك A بلس 1 نورمالمون بلس 1 ولكن قلنا في لي ماتريس 1 في لي ماتريس هي I دونك بلس I ايكال 2I دونك ها هي A هذه بانت ليا هنا خاصني عندي انا هي 2 دونك خاصني ندير الحيده شنو ندير غنقسم على جوج دونك غنقسم على جوج مليون دونك غتعطيني A 1 demi A plus I égale I دونك غنوصل A ها هي و I ها هي دونك داكشي الاخر هو A moins 1 دونك هذا هو A moins 1 تاخد A تزيد عليها I يعني ليدونتيك وتضربها 1 sur 2. Alors, donc, نحبسو هنايا دونك راه باقي مازالنا لي ماتريس باقي لنا واحد اللعيبات صغار ماشي شي حاجه مي خاصهم شي واحد سيونس ولا ساعه هكا ساعه ونص دونك غنكتب لكم دابا واحد السيت غتدخلوا ليه غنوريكم كيفاش تدخلوا ليه
دونك ندخلوا لواحد السيت بحال هذا. هاد السيت اللي نعطيكم دابا تدخلوا ليه BIT. هذا هي الراكورسي نورمالمون ديال جوجل بوان ال y سلاش سيستيما تيري دويت حسان. هذا راسك هادي ماجيسكول صافي. هاد الاس هادي ماجيسكول ماشي مينيسكول. نوريكم دابا كيفاش تدخلوا لهاد السيت هذا. شنو غادي يبان لكم؟ دونك باش تدخلوا لهاد السيت هذا غيبان لكم بحال هادشي صافي. غتدخل نيشان لهادي يونيفرسيتي ها هي. غتدخل يونيفرسيتي بلاتي كونيكسيون بلاتي. دونك باش تدخل يونيفرسيتي غيخرجوك بحال هكا سيمستر 1 2 3 صافي. تاخد 2 حيت الاخرين باقي ما عامرينش. غتمشي ل 2 صافي. غتمشي نيشان الجبر غتهبط لتحت. غدير هنايا كور غتبرك على كور في شابيتر 3 لي ماتريس. حتى بورطابل نورمالمون تتبان صافي. ها هما لي ماتريس كاملين الكور د الماتريس كامل. دونك اول حاجه عندك لا سوم ديال دي ماتريس وقتاش نديروها اكزومبل. ثاني حاجه عندك ملتيبليكاسيون ديال لي ماتريس وقتاش نديروها بالاكزومبل. ابري ديتيرمينون ابري تراس. كل حاجه راه بالاكزومبل ديالها. دونك ما عندك فين تضيع بلا ما تقلب على شي كور ولا تدخل عاوتاني شي لايف تدوخ مع راساتك. ماتريس ترانسبوزي حتى هي راه مشروعه ندير لك انا داكشي الشرح سامبل بحال تنشرح هنا بحال تنكتب لك. هنا تلقاو مكتوب هنا بالعربيه. هنا الكوماتريس كيفاش تنحسبوه. هنا ها انت الكوماتريس راه هادي زعما هي هادي باش تفهم لي كولور زعما باش تنشرح لك مزيان. الدياغونال برينسيبال شنو هو. هنا لانفيرس ديال ماتريس. دابا هنايا لانفيرس ديال ماتريس كاينه الميثود الاولى هي كوفاكتور ها هي. ها خديت انا واحد ودرتها بميثود كوفاكتور صافي باش تعرف. الميثود الثانيه هي ديال ترانسبو هي ديال غوس. ها هي اي ترانسفورمي اون اي يعني تنكونوا في الاول اي تنوليو في اي هذيك اللي تخرج لنا في الاخر هي موان 1. دونك ها هو ليكزومبل كاين اللي خدمنا اليوم ها هو كامل هنايا. دونك هادشي اللي كاين. بغيتو تزيدو تخدمو كتر غترجعوا للسيت غديروا لي ماتريس تدخلوا لي زيكزارسيس غتلقاو دي زيكزارسيس غتحاولوا تخدموهم. اللي عنده الداتا واللي عنده نظام اللي عنده امانسو هادو لي زيكزارسيس كاملين صافي. والله يسهل الامور اي بون كوراج. دونك عندنا نهار وقتاش عندنا لاندي مع 17 عندنا لانفورماتيك. ماردي عندنا ماردي عندنا بروبابيليتي. وجودي عندنا جودي شنو عندنا جودي عندنا لالجبر. وقبل ما ننسى هاد السيت هادي اللي عطيتكم دابا ديك الاس الاولى بوحده لي ماجيسكول والتيري دويت. دونك الا عندك شي كاستيون ولا شي حاجه نخدموها دابا. باقي لنا واحد شي كاستيون فهادشي اللي درنا ماشي شي حاجه اللي باقي ما درناها.
ميرسي حسنا ميرسي. لا ما عتقتكم ما والو، هذا واجب، هادشي ضروري منه في هذا الوقت هادي. غير خدموا غدا مزيان، ولكن نطلب لكم واحد الطلب، ما يصيفطش ليا شي حد ما يصيفطش ليا شي حد يقول لي صاوب ليا داك الوقت اللي جا عندكم الكونترول مع النزار مع الخمسة، بلا ما يحاول صافي. حيت كاين اللي غادي يصيفط يقول لك عفاك خدم ليا، ما نخدموش ليه، باش نكونوا فاهمين. ويسمح لي ماشي زعما ما تنديرهاش. هذيك هي اللي باقي ما درنا، نورمالمون نديروها في السيونس الجايه، وما نظنش يعطيهم، ما نعرفش، ما تنظنش. يعطيكم حسبوا ديتيرمينون، حسبوا لانفيرس، حسبوا كرامر، يعني شي حاجه بحال هكا، فهمتي؟ يعني ما نظنش يعطيو لك، ما تكونش عليها شي حاجه. هذيك هي اللي باقا لينا في لي ماتريس. تانتي درتي كثر من جهدك حسنا، تانتي. دونك شي كاستيون شي حاجه. دونك سي بون، بان ليا كلشي مزيان هاد الساعه. الى اكزرسيس زين. وي صالح سول في كوماتريس. نو هادوك زين باقي ما درت لهم كوريجي، باقي ما درت هادوك. دابا هادوك تنخلي نورمالمون تخدميهم وتخليهم تنساليو لي كور كاملين، يعني تنساليو الالجبر كامل، هذا نرجعوا ليهم، فهمتي؟ هذا نرجعوا ليهم. كرا مره خدمناها، راه كرا مره خدمناها، راه تلقايها نورمالمون في السيت في يوتيوب، في السيونس ديال اللي فات، وهاد السيونس هذا تلقاي كرامر. سينو راه كاينه في لي ماتريس، راه خدمناها. كرامر تعطيك بحال هكا، تبعي معايا. كرامر اللي فهمش كرامر تعطيك بحال هكا، نعطيك واحد الساعه نخدمها معاك دغيا. x plus y égale 1, 2x plus moins y égale 2. صافي صافي تعطيك بحال هكا. اول حاجه يقولك حسبي دلتا، ضروري تحسبي دلتا. دلتا شنو هما لي زيكس؟ هنا هي لي زيكس وهنا لي زيكغيك، هنا لي زيكس وهنا لي زيكغيك. عندي 1 2 1 2 y، عندي 1 moins 1. دونك شحال عطينيك؟ 1 fois moins 1 هي moins 1، moins ديال الفورمول 2 fois 1 هي 2، دونك هي moins 3. صافي. ابخي غايقولك حسبي دلتا اكس. دلتا اكس شنو هي؟ غتمشي تحيدي لي زيكس، يعني بحال هذا ما كاينش ديال الاكس، ما كاينش ان، تعوضيه بهذا، غنعوضو ببي. صافي. دونك غيولي لي 1 2 هو بحال هنايا، و 1 موان 1 ما تبدلش. دونك عطينا 1، عطينا حتى هي موان 3. ابخي غنمشي نحسب دلتا ايكغيك. اكس ما غاديش تقاس، 1 2 ما غاديش تقاس، ايكغيك غنحيد 1 موان 1 غنعوضها بي عاوتاني 1 2. دونك شحال عطينا؟ 2 moins 2 عطاك 0. Après, je vais dire x égale delta x sur delta, y égale delta y sur delta. Ça va? Delta x شحال moins 3, delta c'est moins 3 اللي هي 1. Delta y شحال 0, c'est 0. Donc x égale 1, y égale 0. غنمشي نعوض هنا ونشوف. إلا x égale 1, y égale 0, 1 plus 0 c'est 1,
2 fois 1, 2, moins 0, c'est 2. كيفاش صلاح درنا كوم 1 2 3 وقلبنا 3 2 ما فهمتش. يوتيوب اليوم ان شاء الله ولا تصبح على حسب الكونيكسيون. نورمالمون عندكم غير الشابيتر الاولى محمد، عندكم غير الشابيتر الاولى اللي كاينه في لي ماتريس، يعني اللي كاينه في ليكزام. مرحبا. غنحطو ان شاء الله، غنحطو ان شاء الله. دونك غنحبسو هنايا. بون كوراج والله يسهل عليكم. بغيتو شي حاجه مرحبا بكم. يلا تهلاو ليا فراسكم، الله يعاون.